ما الكل كان عايزة كان عايز يسمعها يا آية، الكل كان عايز يسمعها. دي جابت تقول لك ده هاجمتني، ودي تقول لك ده هاجمتني. طب ما انا عارفه ان الكل علشان الدعم يا ام صلاح، انا عارفه ان الكل عشان الدعم، وعارفه ان اسماء بتعمل كده عشان الدعم. ما هو مناصر ده اول ما ندت لاسماء، واول ما دعمت اسماء، واول ما انبعدت لاسماء، هي مناصر. قالت لي ما احنا خلصنا من الموضوع ده يا شهيره. ما خلاها، ما فيش حاجه اسمها خلصنا، الخلصان مش بمزاجك. مساء الخير يا شهيره، نصيحه تهدي الاول وتترك الموضوع ايام وكل شيء ياخد وضعه الصحيح. يا اختي ما احنا تركنا الموضوع يا اختي، تركنا الموضوع. وطلعت تاتا منى، يا تاتا منى ما ترديه، تجيب كلمتين من انجي وترد، تجيب كلمتين يا تاتا منى ما تردش عليه وما تديلهمش وضع اكتر من وضعهم. يا تاتا منى ما تكبرهمش على قفانا. وعايزين الدنيا تهت علشان الجبهه الوسخه التانيه ما تقعدش ماسكه سيرتنا. لا اله الا الله. ما انا شايفه مصلحتي يا ستي، ما انا شايفه مصلحتي. تاتا بقالنا 3 ساعات يا تاتا رد، يا تاتا رد، يا تاتا رد. اشمعنى تاتا عامله بس دلوقتي؟ اشمعنى تاتا عامله بس دلوقتي؟ تاتا حلوه فجاه، بقت وحشه فجاه وبقت حلوه فجاه. لا اله الا الله. تاتا اهي صوتها حلو اهو، متفقه معاك تاتا اهي حلوه اهي. قعدنا 3 ساعات رد يا تاتا، رد يا تاتا. وحطك انت الله. وما وانجي نعمل ايه احنا بقى؟ لحد ما ترجع نعمل ايه تاتا؟ قولوا لي بقى. لا ده تاتا اللي بتجيب لنا الكلام يا بنتي، بردهم عليها. انت بتلقحي بتقولي كذا وكذا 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 وكذا. لا يعني تاتا لما شهيره فتحت بس بقت حلوه وفتحت بس. الفلوس وطماعه في قلب لايف نعمه. رحت طالعه لا ده وجع القلب ده احنا اهو يا شيخ، بلاش مقرفه. ايوه ما نبقاش شايفين الغلط ونقعد نقول اهدي، ما نبقاش شايفين الغلط ونقعد نقول اهدي. انا كده يا جماعه، انا يا جماعه، انا ما بحبش انا هو انا كده. امبارح غلطانه يا شهاده طلعتها منصه، غلطانه يا شهاده ليه يعني؟ ليه ما نطلع منصه ونتحاور ونتكلم ونهدي الموضوع؟ مش هاجي ابص كل واحده طلعتها ليه منصه، طلعتها ليه منصه؟ ما نطلعها عشان نسكتها، عشان كل واحد يشوف مصلحته. شهيره تفتح بس، ام هيثم تدخل، شهيره الحاج مصطفى فتح بس، شهيره فلانه فتحت بس، شهيره علانه فتحت بس. شهيره تعمل ايه بقى؟ المفروض على شهيره تعمل ايه؟ هي مش شهيره مركونه على الرف ليهم ولا ايه؟ حلوه دي والنبي. انا اعرف التعبان يقعد له يوم ولا 2 يا ست. يعني تاتا تعبانه والقلب دي حاجه مش هوينه يعني، دي حاجه جامده، تقعد لها يومين ترتاح يا ست. مش لما شهيره تطلع بس الحقيقه شهيره ده تاتا فتحت بس. طب تاتا فين من الصبح؟ فين تاتا من الصبح؟
استغفر الله العظيم يا رب. نقعد نتكلم ونقعد نقول بلاش يا جماعة، بلاش يا جماعة، بلاش يا جماعة، ولما إحنا نغلط ونتكلم ونقول كلمة حق هترضي ربنا نبقى إحنا غلطانين. أنا باكلم أسماء، يا أسماء ما لكيش فيه، يا أسماء الموضوع ما يخصكيش، يا أسماء مش عارفة إيه. ده اللي أنا باقوله، قُلت أنا غلط، إيه الغلط اللي شيرين عملته؟ أنا عايزة أفهم، إيه الغلط اللي أنا عملته؟ لمّا أقول لها ما لكيش دعوة بالموضوع، ما لكيش دعوة بأم ناصر، وأم ناصر فوق الكل، وأم ناصر مش زي ما أنتِ بتقولي إنِّك عايزة تعملي حملة علشان كنتِ روحي قولي للداعمين التانيين وأقولهم داعمينِك، اعملي حملة عليهم. مثلًا، ما يركبوا يا رحمة، ما يركبوا يا أختي، مشاعرها خلاص بقى فاض بها يا أختي، ما يركبوا اللي عايز يركب يركب. الله! لا إله إلا الله. ما هي رانيا معانا أهي، قولي لهم يا رانيا إيه اللي حصل؟ شهيرة قعدت لغاية الساعة 09:00 متزفتها على البث عشان أنت ترد علينا، مع إن أنا عارفة أقسم بالله إن هي كانت موجودة وشايفانا وشايفة البث، كانت رحمتنا وكانت كلمتنا بدل القطعة اللي إحنا ملطوعينها لها دي. لا، إنما إحنا نتعب بمزاجنا ونبقى كويسين بمزاجنا. أنا بقى لي 5 سنين على المنصة دي، تعبانة تعبانة، حلوة حلوة. أنا بقى مش بتاع مصلحتي يا آية، ما هو عيب الوسخ ده أهو إن أنا مش بتاع مصلحتي، وممكن ده يكون هو اللي مهبطني كده ومخليني لسه. إحنا بنطلع عشان ندافع على ناس، وبنطلع علشان نقول لناس خلاص ما ينفعش كده، نركب إحنا الغلط، نركب إحنا الغلط. ما إحنا كنا شايفين الغلط امبارح، وشايفين الشتايم امبارح، ما شُفتش حد قال ما تغلطوش، ما شُفتش حد قال ما تشتموه.